مدمرة كبيرة تم بناؤها لأكثر من 30 عاماً، وقد تم الترحيب بها باعتبارها سفينة حربية من صنع الحقبة عندما تم إطلاقها، ولا تزال واحدة من أقوى المدمرات في العالم. الغرض من البحث والتطوير هو استبدال المدمرة من طراز آدمز ومدمرة طراز كونز، ويمكن القول إن قدراتها الشاملة هي الأقوى في العالم نقطة، وهي أيضاً المدمرة الأكثر شيوعاً في العالم. يبلغ طول المدمرة من طراز بورك 153.77 متراً، وتصل إلى 8315 طناً عند تحميلها بالكامل. وهي مجهزة بنظام قتال إيجيس ورادار ثلاثي الأبعاد فاصلة يمكن ل4 توربينات غازية من طراز جنرال إلكتريك إلم 2500 أن تولد 100.000 حصاناً إجمالياً من خلال تصميم ثنائي المحور، مما يتيح للمدمرة من طراز بورك الوصول إلى سرعة تزيد عن 30 عقدة عند الأصفر في عرض البحر. المدمرة هي أيضاً أول اعتبار جد للجيش الأمريكي منذ الحرب الباردة السفن سطحية ذات تدابير الحماية السلبية للبدن. في عصر الحرب النووية والصواريخ تخلت جميع دول العالم تدريجياً عن تدابير الحماية المرهقة على ما يبدو، مع اعتقادين أن الاعتراض أو التدخل بواسطة أنظمة الدفاع الجوي والأجهزة الإلكترونية هو الطريقة لملكيت. ولكن في عام 1982 بعد حرب فوكلاء تغيرت هذه الفكرة تماماً عندما صممت الولايات المتحدة المدمرة من طراز بورك، فقد تخلت عن سبائك الألومنيوم خفيفة الوزن الأكثر شيوعاً في بناء السفن في ذلك الوقت باعتبارها مادة البناء الرئيسية للهيكل الفوقي، ولكنها استأنفت البناء للصلب بالكامل، وبذلك الكثير منها لجهد في اختيار مواد المنشأة نقطة على سبيل المثل يحظر استخدام الخشب والاستئرار القابلة للإشعاع أو السجاد المطاطي وغيرها من مرافق للديكور، ويتم تثبيت طبقة وقية مصنوعة من بالستيك المقوى بالألياف الزجاجية على طبقة عزل الكابلة لضمان أداء النار من السفينة إلى أقصى حد. بالطبع إنها ليست مجرد حماية. في نظام القتال المدمرة من طراز بورك جيدة جدا أيضا، لديها أكثر أنظمة القتال المضادة للغواصات تقدما للبحرية في ذلك الوقت مع سونار نشط، مجموعة السونار المقطوعة والصواريخ المضادة للغواصات، وتدعم صواري خاتو ماهوك التي أطلقتها في أليس لضربة الإبرية الاستراتيجية، ويمكنها الكشف عن الألغام المضادة للإسفنة في حدود 1400 ياردة. يضمن نظام القتال جيجس المجهز ورادار الصفيف التدريجي ثلاثي الأبعاد أيضاً أداء دفاع جوي ممتاز لمدمرة من طراز بورك، والتي تعادل من المدمرة من طراز تيكونديروجا في قدرات الدفاع الجوي. يختلف رادار إيجيس عن الرادارات الدوارة التقليدية. تقوم الرادارات الدوارة التقليدية بشكل ميكانيكي بتدوير 360 درجة فاصلة لكل مسح للمجال الجوي، مما يتطلب رادار منفصل تتبعي لإشراك كل هدف بعد رؤية الهدف، بينما يقوم نظام إيجيس لرادر إيجيس بوضع هذه الوظائف معا. هما كان لرادر للتحكم ثلاثي على الطور النيبث في نفس الوقت حزم طاقة كهرومغناطيسية في جميع الاتجاهات في 4 صفائف ثابتة، مع توفير إمكانات بحث وتتبع مستمرة لمئة الأهداف. من حيث القوة النارية تم تجهيز نظام الإطلاق العمودي MK 41 لمدمرة بورك كلاس في مقدمة السفينة ب4 مجموعات من 8 وحدات إطلاق، وصواريخ إسرم شرطة 2 القياسية للدفاع الجوي، وصواريخ توماهوك كروز، بينما صواريخ هاردون المستقلة المضادة للطائرات قاذفات صواريخ سفينة إلى سفينة، والتي تم حل مدمرات من طراز بورك أكثر من 64 ميلا بحريا من القدرة المضادة للأسفنة، وسلاحا آخر مضادا للأسفنة، ومدفع مارك 45 ونظام المدفعية مارك 34 تستخدم الاتصال الجوي القريب أو من خلال دعم النيران البحرية قوة الشاطئ هي بلغاء المدى 32 كيلومترا، ويمكنها إطلاق 20 رصاصة في الدقيقة. من أجل التكيف مع تطور العصر كانت طراز أو الليبرك تدمج باستمرار التقنيات الجديدة، وهي مقسمة بشكل أساسي إلى 3 نماذج محسنة: النوع الأول والنوع أياي والنوع الثالث، ويوجد حوالي 63 سفينة في الخدمة حالياً، ومن بينها مدمرة بورك من الطراز ياياتي ومدمرة بورك من الطراز الأول، والفرق الأكبر هو إضافة مرافق حظائر طائرات الهليكوبتر. في الماضي كانت المروحيات المضادة للغواصات التابعة للسفن السطحية التابعة للبحرية الأمريكية تنقل بواسطة سفن مضادة للغواصات أو ناقلات مرافقة، لذلك قبل طراد نيجس من طراز تايكونديروكي كانت طرادات أو مدمرات الدفاع الجوي التابعة للبحرية الأمريكية مسؤولة فقط عن طائرات الهليكوبتر مضادة الغواصات للتزود بالوقود والذخير المعلق وغيرها من الدعم اللوجستي. لذلك فإن لسفينة مجهزة فقط بمنصة إقلاع وهو بوطل لطائرات العمودية
ومرافق لتجديد القنابل الزيتية، وليس حظيرة ومرافق هبوط إضافية فئة إنز وغيرها منه. السفن المجهزة بشكل أساسي بمضادات مروحيات الغواصات على وشك التقاعد، لذا بدءا من مدمرة بورك كلاس 2 يخطط الجيش الأمريكي لدمج الحظيرة في نطاق التصميم. يمكن لمدمرة بورك من الطراز 2 المحسنة استيعاب طائرتين هيليك وبتر، ومنذ ذلك الحين يوتي بعد التقاعد من البوارج من الطراز هواء. من الواضح أن قدرة الجيش الأمريكي على إطلاق النار على الشاطئ المقابل كانت غير كافية، لذلك تم تركيب مدفعية جديدة مزدوجة الغرض 127 ملم على مدمرة بورك من الطراز 2 يسمح للسفن الحربية بقصف الساحل من مسافة 40 ميلا بحريا، في حين أن مدمرة بورك من الطراز 3 هي رادار بشرطة 6 النشط الذي يزيد من قدرة البحث للرادار بمقدار 30 مرة. وبالمقارنة مع رادار المرحلة السلبية السابقة، فإن الحجم تم زيادته من 3.7 متر إلى 4.3 متر. تم تغيير هيكل البدن ليبلغ 9558 طنا عند التحميل الكامل. وفي نفس الوقت تم تحسين تخطيط وحدة العرض وزيادة العدد. يمكن أن تتحمل بشكل كامل دور القيادة الدفاع الجوي والمضادة للصواريخ. تتوقع البحرية الأمريكية الدفعة الأولى من مدمرات بورك من المستوى 3 والتي سيتم تشغيلها في عام 2024. ومن الجدير بالذكر أن الطراز الأصلي DDG شرطة 2-1 لمدمرة بورك كلاس لا يزال في الخدمة حتى الآن. وفقا للوائح الولايات المتحدة يجب تسريح المدمرة لمدة 30 عاما. ومع ذلك في حوالي عام 2010 نفذ الجيش الأمريكي المدمرة المبكرة من طراز بورك. مع تحديث تمديد الحياة وصل متوسط العمر المتوقع إلى 40 عاما. وفقا لهذا الحساب لن يتم إيقاف DDG شرطة 5-1 حتى عام 2030 تقريبا. انطلاقا من هذا الموقف، في الواقع فإن صناعة بناء السفن الحالية في الولايات المتحدة قد تراجعت بالفعل. وبالمقارنة مع النموذجين السابقين، فقد تحسنت مدمرة بيركلي 3 بالفعل إلى حد معين، ولكن في نفس الوقت فإن مدمرة بيركلي 3 هي أيضا سفينة حربية ولدت متخلفة. مدمرة بيركلي هي في الواقع مدمرة تزن 7500 طن. يفرض الجيش الأمريكي حمولتها إلى 9558 طنا، مما سيكون له تأثير معين على الأداء القتالي. ثانياً، من حيث القدرة على الترقية، بلغت مدمرة بيركلي 3 حدها الأساسي نقطة. في هذه الحالة، لماذا تستمر الولايات المتحدة في بناء مدمرات بيركلي 3؟ في الواقع، نتيجة هذه المشكلة أيضاً بسيطة للغاية. يجب على الولايات المتحدة أن نتبنيها. في الوقت الحالي، المشكلة التي تواجه الولايات المتحدة هي أن معظم المدمرات قديمة جداً. في السنوات العشر من 1991 إلى 2001 قامت البحرية الأمريكية تتولى أكثر من 33 مدمرة من طراز بورك. أصغرها كان في الخدمة منذ 21 عاماً حتى الآن. كانت أصغر سفينة تيكونديروجا هي بورة رويال عام 1994. كانت هذه السفينة في الخدمة بالفعل منذ 28 عاماً، وإذا لم يطيل الجيش الأمريكي عمرها، فمن المقدر أنه سيتم تقاعدها في غضون عامين. النقطة الأكثر أهمية هي أنه في السنوات العشر الماضية لم تستلم الولايات المتحدة سوى 9 سفن حربية جديدة، وبحسب هذا الوضع بحلول عام 2031 عدد سفن الدرع التابعة للبحرية الأمريكية سينخفض بما لا يقل عن 30، وسوف تنخفض القوة البحرية بشكل كبير. ولهذا السبب تريد الولايات المتحدة تصنيع مدمرات بيركلي 3. ما رأيك في ذلك؟ لا تتردد في التعبير عن رأيك في قسم التعليقات. أراك في المرة القادمة.